تحياتي إلى كل متابعي راديو المربد. بهذا المساء راح نجدد اللقاء بعاشق الكمان وابن البصرة والموسيقار الذي قدم عطاء واسعا من خلال مشواره الفني من خلال آلات الكمان والمؤلفات الموسيقية. شارك بعدد كبير من المهرجانات، وتحدثنا في اللقاءات السابقة عن الكثير من المشاركات والمؤلفات الموسيقية اللي قدمها. شارك بمهرجان طيور دجلة السابع طبعا في ستوكهولم، وأيضا حصل على دروع وشهادات تقديرية كثيرة. توج بسفير النوايا الحسنة، وهو الفنان والموسيقار والصديق إلى راديو المربد. ألف مبروك الموسيقار الفنان وعاشق الكمان حازم فارس، وسفيرا إلى النوايا الحسنة. ألف مبروك. الله يبارك فيك أستاذ رياض، شكرا لك وشكرا راديو المربد. استغل هذه الفرصة الطيبة وأحيي أهلي وأصدقائي في البصرة وأقول لهم كل عام وأنتم بخير وصحة وسلامة، وإن شاء الله دائما الأخبار الحلوة تجي للبصرة وتطلع من البصرة إن شاء الله. الله يخليك، وإحنا جدا سعداء بأستاذ حازم، أول فنان من البصرة نقول يحظى بسفير النوايا الحسنة، وأكيد هناك مسؤولية راح تكون كبيرة على عاتق حازم فارس من خلال آلتك الكمان ومن خلال المؤلفات الموسيقية اللي تحاكي بها مناطق العراق ومحافظات العراق. وقدمت من خلال مهرجان السابع طيور دجلة مؤلفات منها بيخال وقشة بغداد وقيس وليلى ونوميديا. فخلي نكون بالصورة أستاذ حازم، وعرفنا عن ما قدمت خلال مهرجان طيور دجلة، وكذلك كيف لمست سفير إلى النوايا الحسنة. نعم أستاذ رياض، مشاركتي ضمن مهرجان طيور دجلة السابع بدعوة كريمة من الدكتورة ليلى نوارة رئيسة الفرقة والمايسترو العراقي الكبير علاء مجيد أن أكون ضيف المهرجان لهذا العام. مهرجان كان كبير جدا وناجح جدا أيضا. قدمت بي أني 6 مقطوعات موسيقية بعد انتهاء فرقة طيور دجلة من تقديم 12 أغنية عراقية كلاسيكية قديمة، أقصد من التراث العراقي بغدادي أيضا. نعم. قدمت أني 6 مقطوعات موسيقية، بيخال مثل ما قلت حضرتك، قشلة بغداد، طبعا أكيد البصرة اللي هي كانت في الألبوم القديم، أحيا وموت على البصرة إعداد جديد. نعم. يم العيون السود، مقطوعة قيس وليلى، وأيضا نوميديا.